نفسك تعملي اكل المطاعم اللي بتشوفيه كده وشكله بيبرق وحاسه انه مكلف جدا؟ طب تعالي نعمله بنص كيلو فراخ بس. النهارده هنعمل احلى اطباق هتعجبك جدا جدا، وانا متاكده ان ذوقي بيعجبكم. والوصفه دي بجد بجد تسلم اللي عملتها، وهقول لكم مين اللي عملتها في اخر الفيديو. خليكم مستنيين عشان كل واحد ياخد حقه. بجد والله وصفه تحفه تحفه، يعني حاجة مش مكلفة خالص. وعملنا طبعا انا حطيت التركات بتاعتي كلها فيها، زودت كتير قوي. ان شاء الله الوصفة تعجبكم النهاردة، ويلا نسمي بالله ونبتدي. يا صباح الفل، يا صباح العسل، يسعد صباحكم في كل يوم وفي كل وقت يا رب. بقول لكم ايه بقى، هنعمل وصفة حلوة سريعة سهلة. بطاطسيتين اتنين، او لو عايزة تزودي البطاطس براحتك. هنقطع البطاطساية على 4 مكعبات كده. طبعا زي ما قلت لك لو حابه تزودي البطاطس براحتك. اي كمية بطاطس هتقطعيها بنفس الطريقة وهتشطفيها شطفة كويسة، وبعدين نبدأ نكمل. معلقه ملح صغيره كده. هسيبها بالملح كده 10 دقايق لحد ما اعمل تتبيلة حلوة هتعجبكم. في طبق كده هحط معلقه صلصه، معلقه عصير ليمون، زيت، فص ثوم، حبهان، بهارات فراخ، معلقه ملح، ضروري زعتر، ومعلقه فلفل اسود. لو حابين تضيفوا اي حاجة تانية انتوا بتحبوها ضيفوها، مش حابين خلاص هي كده كفاية جدا. حاجة مهمة قوي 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 تضيفوها معلقة سكر. بعد ما خلصت التتبيلة جبت نص كيلو شيش طاووق. نص كيلو شيش طاووق هيعمل لي وليمة، ما تقلقيش، وهيكفي يغدي اكتر من 5 افراد. قطعت كل قطعة على 3. طبعا هو بيبقى جاي مخلي عادي قطعة كبيرة، فانا قطعت كل قطعة على 3. حلو الكلام، كلام جميل. طبعا انت عايزة تزودي الكمية براحتك، بس انا بقول اللي كفى العدد قد ايه. غسلت قطع الشيش طاووق وبدأت ان انا احطها في التتبيلة بتاعتي عشان اركنها على جنب كده حوالي نص ساعة تشرب من التتبيلة. التتبيلة دي بتبقى سريعة جدا لان فيها عصير ليمون، فبتشرب بسرعة ما تقلقيش. وهنبدأ بقى نحضر الوصفة بتاعتنا بكل بساطة. جبت طاسة حطيتها على النار وهحط فيها فنجان زيت. والله فنجان زيت كفاية قوي. هنزل في الطاسة بالبطاطس بتاعتنا بعد ما صفيناها من المية اللي فيها، يعني كان فيها بعضش مية خفيف كده. وهبدأ ان انا احمرها من كل الاتجاهات. بس في نفس الوقت عشان اكسب وقت هحط طاسة تانية على عين تانية واحط فيها بصلاية صغيرة واحمرها. طبعا انت شايفة البطاطس اهي مش متغطية زيت. ادي الطاسة التانية، معلقة سمنة على معلقة زيت وبصلاية صغيرة مفرية. هحمر البصلاية. طبعا البطاطس اخدت وقتها واحمرت زي ما انت شايفة، بقى لونها ذهبي جدا. شيلتها نركنها على جنب ونكمل القصة دي. انا بحب لما بشتغل بركب الحاجات كلها مع بعضها بحيث ان انا اكسب وقت ما اخدش نص ساعة شغل. ادي البصلايه بقى لونها ذهبي كده. هنزل عليها بكوبايتين رز مصري، وممكن تنزلي برز بسمتي اللي موجود عندك. انا موجود عندي رز مصري غسلاه ومصفياه، نزلت بيه. وهنزل بطرف معلقه صغيره لون زعفران، معلقه ملح كبيره، وادي لون الزعفران. هقلب كويس قوي واديله الميه المغليه. وطبعا يا قروبة فكرة المية المغلية دي انها بتقومني الرز بسرعة. يعني لو عايز تدي مية باردة عادي، بس المية المغلية بتخلي حبايات الرز بسرعة تشرب مية وتفلفل. تمام. هنغطي الرز بتاعنا بعد ما اديناله ظبطة المية. الكوبايتين الرز بياخدوا قد ايه مية على حسب نوع الرز. في رز في السوق ما بيشربش مية خالص، وفي رز بياخد كمية مية ويفلفل ويبقى حلو، فعلى حسب نوع الرز. بس عادة كوبايتين رز بيبقى لهم كوبايتين مية. طبعا يا اما ازود يا اما هنقص. طيب
هغطي الرز بتاعي بغطا كويس جدا محكم، عشان اهم حاجة البخار هو اللي بيسوي الرز. جبت جريلا او طاسة او اي حاجة عندك هتسوي فيها الشيش طاووق، سخنتها كويس جدا على النار واديتها معلقتين كبار زيت كده عشان الحاجة ما تلزقش فيها، وبدأت ارص الشيش طاووق بتاعي. طبعا لما هياخد وش من ناحية هقلبه على الناحية التانية، وكمان كنت مقطعة شوية فلفل الوان كده نزلت بيهم بعد ما قلبت الشيش طاووق على الناحية التانية، عشان ما كنتش عايزة الفلفل يستوي اكتر من اللازم، يا دوب ياخد نص تسوية كده. تمام. رفعت الحاجات اللي استوت كلها، وبعدين نزلت بفص توم كبير كده مفري او فصين، يعني معلقة صغيرة توم مفري، شوحتها حلو. وبعدين نزلت عليها ب طماطمايه متقطعة وقرن فلفل حامي او رومي براحتك على حسب الرغبة، وقلبتهم كويس جدا. لما استووا رحت نازلة عليهم بالشيش طاووق وبالبطاطس وقلبتهم حلو قوي مع بعض. ممكن تدي معلقتين مية لو عايزة يعملك صوص لذيذ كده عادي. انا اديت معلقتين مية وبدأت ان انا اديهم غلوة واحدة بس وطفيت النار. عايزة اقولك وصفة بجد تحفة. البطاطس لوحدها عايزة تتاكل، الرز تحفة. عملت حشوة كده لكام ورقة سمبوسة كانوا عندي، بعمل لهم حشوة اقتصادية وبعدين نبدأ نغرف بقى. حشوة اقتصادية عبارة عن كرنب وجزر وبصل ورشة كزبرة خضراء. انا بحب دايما اقدم شبه تقديم المطاعم كده، يا رغيف تورتيلا او رغيف عيش شامي واحطه في الصينية واحط عليه. حطيت نزلت بنص الوصفة وبعدين حطيت كام واحدة سمبوسة كده اهم اللي احنا عملناها. والسيرفيس التاني حطيت عليه ده طبعا شوية بصل كده ديكور زي ما الشيف فاطمة بوحاتي عملت، وتسلم ايدها، والوصفة دي من ابتكارها هي. ورشة بقدونس. شلت الطبق ده وجبت الطبق التاني اللي هنحط فيه الرز. الرز المصري لما بياخد لون اصفر كده بيبقى شبه رز المطاعم، بيبقى حلو جدا جدا. نزلت بيه بقية الحاجات، واوعي ترمي الصوص، اوعي ترمي الصوص، اوعي ترمي الصوص. حطيت بقية كوحدات السمبوسة كده. كان الاطباق شكلها حلو قوي والاكل كان ريحته تحفة بجد. بصي بقى تاكليها بالعيش كده 100 فل و14، تاكليها رز بالمعلقه برضه 100 فل و14. انا عايزه ادوق الحقيقه. استنى ندوق كده ايه، ندوق من هنا. بنتي قالت لي اوعي ما تدوقيهاش عشان تحفه. طبعا وقفت ادوق ونسيت نفسي قطمه ورا قطمه وانا بحضر لهم الغدا، بس عادي يعني هنده لهم. حلوه حلوه بجد. مش محتاجه حاجه تاني، خلاص هو كده الغدا. ويعني ايه، رز مصري، شويه حاجات من البيت، نص كيلو شيش طاووق، انت قدها. بتمنى تكون الوصفه عجبتكم، وبتمنى تجربوها وتسيبوا لي رايكم في التعليقات. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.